بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، بادئا ببدء كل الشكر ل الإخوة والصحفيين والأوفياء جمعية وهران واللاعبين القدماء تاع اليوم. كان لنا الشرف تلاقينا مع لاعبين كبار كما قمري رضوان، كما الزين خلوفي، كما مداحي، كما حميده تصفاوت، كما مناصرين كبار كما الشيخ بو عبد الله، محمد لاسكو، بلاحه. كل هادو الناس تلاقينا مع ناس ما شاء الله مستوى، ونشكرهم كل الشكر. انا العبد الضعيف كنت اول مدرب تاع فريق الاول تاع وهران. وهران فيها جوج فرق، كاين محمد بوضياف وفريق الحكمه. فريق الحكمة هو الفريق الثاني، كان هو الثاني في وهران، وكان l'objectif تاعنا الصعود ان شاء الله، وتحقق. تحقق السنة اللي فاتت، ما خسرنا حتى مقابله، فزنا بكل مقابلات. ولكن الحقيقة المرة اللي نقولوها، ولا سلطة من السلطات المحلية تاع وهران تقدم وكرم هذا الفريق، وهذا الفريق يستاهل كل دعم. ما كانش يشاف هذا الفريق. اليوم هذا رد الاعتبار لهذا الفريق اللي يستاهل. الناس بالك يقول لك معوقين، المعوق هو اللي معوق من الذهن تاعه، من التخمام نتاعه. هذا الفريق هم ذو الهمم، خدموا وتدربوا ولعبوا وجابوا نتائج. قولوا لي مع كل احتراماتي، واني انا مناصر من كره القدم والرياضات الاخرين، هذه كره القدم شا جابتنا من غير فريق تاع بالماضي ولا فريق تاع بوقرة؟ نقولوا بكل تواضع، الله يخلف على اللاعبين اللي يجونا من الغربه، بصح هاد اللاعبين هادو اللي لعبوا وشرفوا، كيما لاعبين تاع اللي يروحوا يشاركوا في الالعاب البارالمبيه، الالعاب الاولمبيه، من غير مخلوفي اللي جاب لنا ميدالية ذهبية ولا فضيه، موراهم كاين هادو الفرق ذو الهمم اللي يروحوا يجيبوا لنا ميداليات وميداليات. ولكن يبقى السؤال مطروح، لماذا لا تكرم ولا تؤخذ بعين الاعتبار هذا العمل تاع هاد الناس؟ ونقولوا كلنا معرضين للاعاقه. بارك الله فيك. هذا ال club هذا depuis sa création ما تتوج ما والو، كيف هذا العام؟ شنو ال secret؟ le secret هو العمل، وخدمنا خدمنا. لا لا لا، انا والو، انا نقول بكل صراحه، انا انسان نامن بالعمل. انا خدمت مع هذا الفريق، بصح ماشي انا اللي جبت اللاعبين، هما اللي جابوا اللاعبين، هما اللي حرثوا، هما اللي خدموا، استحملوا. كانت عندهم اراده. كانت عندهم اراده كبيرة كبيرة كبيره، رغم الامكانيات، ما نقولش المنعدمه، باش ما نقولش منعدمه، القليلة جدا جدا جدا. وكما قلت رياضة ذو الهمم، هادو الناس الرياضيين ذو الهمم عندهم حاجة اللي ما عندهمش الرياضيين اللي نسموهم رياضيين اسوياء. صار دوك la préparation كيف؟ دوك غادي تتلاقوا مع محمد بوضياف، مع ورقله، مع غير les ténors تاع ال volley-ball. شوف شيخ، انا فريق محمد بوضياف مع كل احتراماتي ليه، هذا الفريق اللي كنت انا اول مدرب تاع كره طائره جلوس في وهران، وكنت مدرب فريق الوطني، انا هو المدرب الفريق الوطني الحقيقي تاع الكره الطائرة لجلوس. ما يخوفني لا فريق بوضياف ولا فريق باتنا ولا فريق سموه. حنايا كيما طلعنا وفزنا على الفرق الاخرين، مازال نزيدوا نفوزوا وان شاء الله. احنا ماناش نحوسوا نطلعوا هذا العام، ما نحوسوش ندوا ال titre هذا العام، بس احنا نخدموا على المدى الطويل ان شاء الله والمدى المتوسط. من على 3 سنين ان شاء الله هذا الفريق غادي يلعب كاس افريقيا ان شاء الله، وهذا وعد مني ان شاء الله، ربي يطول العمر.